مقدرة ذاك الأولى. قطار ولاية ماس مجاهدين الشغلي وأمنية سنوات الرجال شارع سروان شارع نعرف ما شاء الله ما شاء الله. زندباد زندباد الله أكبر ما شاء الله. شارع زهار وجتات مقبلة ولده. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دمرة خشالة دي بخير الحمد لله. الله أكبر. زندباد مجاهدين زندباد مجاهدين زندباد ما عندنا سروان يا دقيقة يقول جنگ ده جنگ دروازه جنگ ده. مجاهدين كم محبستك؟ لا محبستك. هو. لك واحد ايش بنديك؟ اسمع. زندباد إمارة الإسلام. جورتي خيرتك بخيرتي. لك يا ربي واحد مشاكل بنديك. نزل. بخير بخير.